مساء الخير ومساء الورد وأيامكم كلها خير وسعادة ونعيم ونجاح وفلاح وتوفيق بإذن الله. تكونوا إن شاء الله فرحانين ومزيانين، ونواصل ونتابع درس جديد وتسلسلي من سلسلة تمكين وتطوير المرأة. هي ماشي بالمرأة، وأكرر هذه الدروس معمولة للناس كاملين وبزاف المرأة، لأنها اقتباسا من نسخة اللي دايرة جامعة أكسفورد سايد يونيفرسيتي women empowerment. فهذه النسخة العربية ديالها كتطبق بزاف ديال المواضيع اللي كتناقش وفيها حاجات اخرين، خصوصا الحاجه اللي كتهتم بان كيفاش المراه تعطيها. كنجبد المراه لان دائما كيتهضر عليها، كيفاش اي شخص تعطيه دعم، واحد البوست في قدراته، في قراراته، في افكاره، كيفاش يقدر يطورها، ينميها ويسخرها كلها من اجل الوصول للنجاح والفلاح باذن الله. الدرس ديال اليوم هما غاديين بواحد التسلسل اللي هو تنازلي. بدينا شفنا اخر حاجه كانت هي كيفاش كتصاوب سيره ذاتيه احترافيه، شرحتها بالديتاي شنو خصها تكون، شنو الحاجات اللي كيجيو فيها. دابا ملي كتكون عندنا السيره الذاتيه الاحترافيه مصوبه، ليطاب ديال البحث عن عمل غنخليها هي الاخرى، ولكن غندوز اللي بعدها، ولان هاد الافكار كنفضل يكونوا هما الاولين، عاد ندوزو يتشرح النتيجه، عاد ندوزو للطريق، عاد ندوزو للكيفيه. فمهم نشرح لكم النتيجه باش كتكمل الصوره. موراها الطريقه عادي كنشوفوها من بعد، هي كيفيه البحث عن عمل. اليوم انا نهضروا على اختبارات اجتياز العمل، لونتروتيان دو ترافاي، لونتروتيان دومبوش. اغلبيه الناس يعني ملي كيكون عندهم سيفي دفعتي لشي خدمه كيعيطوا لك. عاده الشركات هما كاين ثلاثه ديال الطرق باش كيدوز هذا لونتروتيان دومبوش. الشركات اما كيكون عندهم دائما قسم الموارد البشريه. قسم الموارد البشريه هو اللي كيهتم بهذه المسائل هذه، هو اللي كيهتم كيصاوب الخلاصات، لي سيرتيفيكا، الا كان شي سويفي ديال داك البروغريسيون في لو ترافاي، تيم بيلدين، منها لا سيليكسيون. كاين بزاف الشركات اللي هذا الطرف ديال لا سيليكسيون ما عندهمش، اولا كاين وما الا كانت شركه كبيره مولتي ناسيونال كبيره اللي فيها بزاف ديال الاقسام، قسم المحاسبه، قسم هذه بزاف الفينانس، لونتروتيان، اوبيراسيون، لوجيستيك، فيها بزاف ديال الاقسام. فكتلقى داك لو ديريكتور ديال الريسورس هيومان، مدير الموارد البشريه، دائما كيستعن بون اجونس كيعرفوا اجونس دو كولوكاسيون بحال مان باور، اديكو، كريت. المهم هادو اللي عرفت. كريت ما كايناش في الاوروب، كاينه في المغرب. المغرب كاينه حتى لانابيك ديال الدوله، وموراها كاينين وحدين اللي هما بريفي ديال مولاهم وكيسواو شي مبالغ اهليه باش يخدموك، يعني كيقبطوا من عندك شي مبالغ جميله ورائعه. مان باور الاستنزاف مدى الحياه، يعني على حسب كنهضر على حسب التجربه ديالي معهم، انك كتخدم وكيتخلصوا فيك الوقت اللي نتايا مكونطراتي. يعني جربتها، وفي المغرب ما كانش عندي لاكسي لان كانت شي حاجه اللي توب، لا كريم دو لا كريم، لوكس يعيطوا لك مان باور ولا اديكو. في اوروبا هي اللي كاينه بزاف، وفي الوقت هي اللي استعنت بها انا في واحد الوقت. كيعيطوا لك شنو كتلقى عندهم دي زوفر واجدين، وكتكون تما ديك لا بري سيليكسيون، لا فون سيليكسيون، المولتي سيليكسيون، تما كيبداو كيدوزوا لك بزاف ديال لي تيست. فكيكون فيهم اول حاجه اللي كنتي بحال دابا اجنبي وجدوا راسكم انك كتفلا من نهار تولتي، خصك تكون عاقل وداك السيفي تكون حافظه مزيان، لانك كيسقسيوك على شي ديتاي اللي ما يطيحليش على البال. وهاد الطريقه بدائيه في الدول المتقدمه ما بقاش كيسولك على الماضي ديالك والحاضر ديالكم اللي هنا 5 سنين. هاد باقيه متواجده في بعض الدول، انك ملي كتدخل شي اونتروتيان وتشوف ان هذاك اللي غيدوز لك اونتروتيان وعن تجربه فسميتو في لا سيليكسيون في الريسورس هيومان، اعرف ان داك الشخص راه فهمتي قديم بزاف، يعني باقي عاقل على حقبه الفينيقيين في لي زونتروتيان اللي ديال فين قريتي، ويجلس بدا يعاود لك. فالشركات بحال اللي قلنا اللي كبارين ما كتلقاش عندهم هاد لا سيليكسيون هادي، لان بحال قلنا كاين بزاف لي ديبارتمون، وكل ديبارتمون كيكون بحال دابا خصو شي حاجه، شي دي كاركتيرستيك. بحال دابا المدير ديال الفينانس واحد كيقلب على واحد حاجه في ليكيب ديالو خصها تكون، ديال المحاسبه كيشوف حاجه اخرى. فدائما كيحاولوا يديروها بهذه الطريقه هذه. هاد لي اجونس دو كولوكاسيون كيديروا كيجمعوا لي سيفي، كيبداو يعيطوا للناس، كتمشي كدوز اونتروتيان. خصهم يدوزوا لك اونتروتيان اورال او écrit ou un entretien psychotechnique.
بزاف كيديروه. وهو كيكون فحال كيعطيك واحد داك واحد الالعاب بحال الالعاب كتبقى تجاوب عليهم باش من بعد كيشوف الطريقه ديال حسب الا كانت ديك الشركه طالباها منه، سينو من تما كيحكموا عليك وصافي. وبعض المرات ما كتوصلش كاع كتلقى ملي يكون داك الشخص غير مؤهل وكيحكم عليه هو بطريقته، عجبتيه ولا ما عجبتيش ولا ما جيتيش على كانتو ولا شافك تمر بزاف ولا ما دخلتي ليش الخاطر ولا ما تصرتي ليش، ف كيتم الاقصاء. هذه الحاجه اللي قبيحه في هاد لي جونس دو كولوكاسيون. فكتلقى ان حتى داك السيفي ديالك معنا واحد السيفي اللي زوين عيطوا لك لان فيه بزاف، فيه اكثر من 99% ديال الحاجات اللي بغاو عاد كيعيطوا لك وكتقصى. بخلاف ان ملي كتكون فحال دابا انت مباشره مع مدير ديال الموارد البشريه وكيكون فحال دابا الشخص اللي غتخدم معاه في القسم ديالو، عندك حظوظ اكثر، لان هذاك هي الطريقه ديال اللي غنعاود نهضر لها في درس قادم ديال كيفاش تبيع راسك. ماشي تبيع راسك يعني ماديا، ولكن كومون سو فوندر، يعني الترجمه ديالها هي هذه. واخا الكلمه هذه ما لقيت لها شي مرادف، يعني كيفاش انت تقدر تحط راسك في الميزان في العيار الثقيل انت والقدرات ديالك والحاجات اللي انت قادر تعطي في ان اونتروتيان دومبوش. هذه لو ديال لاجونس دو كولوكاسيون. كاينه الحاجه الثانيه ديال كتلقى عندهم نيت وفي ديك لونتروتيان هذاك ديال لاجونس دو كولوكاسيون حتى كيبداو يختاروا كيخليو موراها كيصيفطوا لذاك المدير تاع ريسورس هيومان او المدير داك الديبارتمون، كيشوف واحد 3 ولا 4 ديال السبع ما عندوش الوقت، وكل سافي كيمشي معاه واحد البريزونطاسيون. هذا مغربي قاري ما نعرف شنو داير وعنده لي كاليتي ديال داك لي كاليتي، داك التقييم يدار لك داك السيد اللي في ديك لاجونس اباز ديال داك التقييم تا واش كيقبلوك ولا لا. وكيكون فيه بعض المرات اذا كان مطلوبين بحال دابا هذا الاعلاميات راه كدير واحد لونتروتيان، كدير واحد الامتحان اكزامان فسميتو في الاكسل في الوورد في الاكسس في الباوربوينت على حسب اش من لوجيسيال اللي هما طالبين اللي انت ضروري خصك تتقنهم. اكزامان في اللغات ومصيبه كحله، والناس اللي في اسبانيا راه يقدروا كاملين يجمعوا ان شي امتحانات كيعطيوك في الانجليزيه والفرنسيه لا حول ولا قوه الا بالله، واللي كيصحهم ما شاء الله يعني كيصحهم كثار منهم. يعني اللي جاب داك الامتحان تاع علاقه who eat the apple the apple was eaten or is eaten. يلا المهم شي امتحانات اللي وعاد كيكون فيه بحال دابا لي كيولوغالي، يعني اصلا هذاك بلاكسون ديالو اسبانيول اللي هما واحد انا كنهضر الناس اللي ماشيين هنا معاهم ما كيهضروش اللغات، يعني عندهم مشكل في اللغات لغتهم ويلا فملي كيمشيو يتلاحوا على شي لغه اخرى فصعيبه بزاف، كتلقى داك لاكسون صعيب وعاد ما كيتعلموهاش بحال اللي كنتعلموا حنايا ديك القابل يعني في اللغات الميزين بها اننا كنقدروا نقبلوا اي لغه وما كنلقاوش فيها المشكل الا درنا فيها راسنا وفينا كان واحد الباجاج او بريالابل ما كنلقاوش فيها مشاكل. هما بحكم النطق بحكم انه كيحاولوا يديروا فيها لوجيك. كاينين شي لغات اللي ما فيهمش لا لوجيك، كاينين شي جمل اللي خصك تحفظهم هكذاك، واللي قرا لونجلي راه كيعرف هذه المساله هذه الفريزل فيربس كتحفظهم هما هادو ما عندهمش ترجمه واحده اخرى صافي تبدل غير سميتو البريبوزيسيون كيمشي المعنى تماما. فهي هذه مورا كيصيفطوا داك كيدير لك واحد التقييم ديالك كتلقى بحال دابا انت عندك طوفل اولا هادي وكيعطيوك النقطه 5 على 10 لا يلا وانت عندك طوفل ولا عندك سي 1 ولا سي 2 في لونجلي ولا شي حاجه البروفيشنسي يعني صراحه الله مجحفه بزاف. كيبقى الى جاوك ديك الحظوظ انك مشيتي نهار مع المدير وتما كتقدر تبريزونتي راسك بطريقه احسن. وكاين اللي من الاول كيقرا هذا كيدي عليه وصافي فكيبدا ديك الفلتراج فوق فلتراج وكيضيعوا فيها صراحه الله بزاف ديال لي بيرفيل اللي هما صافو لو كو ان الواحد يدير معهم ان اونتروتيان ويخدمهم. انما بما ان كنامنوا ان كان عبد الغني المغني وان الله سبحانه وتعالى عاطي وفره وكثره في العالم في هذا في الكون، فدائما حاجه ما سهلكش فيها الله اذا ما فيهاش الخير لك ما تيأس وما تحبطش كدوز لحاجه اخرى. سينو كاين داك اللي انت كتدفع لواحد الشركه الديبارتمون ديال ريسورس هيومان ولا اي ديبارتمون اللي انت بغيتي تخدم فيه وكيدوزوك ريسورس هيومان باش كتجي دوز اونتروتيان عندهم هما مباشره وكيكون عندهم الناس اللي مكونين في لا سيليكسيون. الناس اللي مكونين في لا سيليكسيون نورمال واحد الناس اللي هما قراو هاد لا سيليكسيون هي اللي واحد الشابيتر كبير في ريسورس هيومان اللي يقدر يجلس ويدوز معك ان اونتروتيان ويجيب معلومات ويدير لك واحد التقييم اللي هو مقاد بلا ما يضيعك بلا والو. واحد الانسان اللي قاري واحد شويه نيت ديال علم النفس السلوكي اللي كيقدر بحال بيشوف واش انت هو كيركز على بحال دابا ملي كتهضر واش كتفكر
عاد كتجاوب. واش عندك اسئله؟ حيت ملي كتمشي لونتروتيان باش كيكون اونتروتيان ناجح ماشي يسولوك انت ما داخلش الكوميساريه، انت غادي دافع وماشي دايرين فيك خير. يعني هاد الفكره هذيك هي اللي كانت وارده بزاف وكنت كنشوفها عند الناس بزاف. يعني ملي كيهضر على شي خدمه بحال راه حصل له الشرف، انا راه يحمد الله على انه خدام. اي نعم، اي واحد عنده خدمه هذاك واحد مورد رزق الله سبحانه وتعالى سخروا لك، يعني الواحد خصو يعطيه القيمه اللي كيستحق. ولكن ديك انك تطيح من راسك وتولي حمد الله ماشي حمد الله ديك الطريقه ديال اوف الله نري الخدمه راه ماشي هكذاك، راه ماشي لا غايه ولا هدف ولا عندها حتى شي قيمه ملي كتبقى تشوفها بحال بهذه الطريقه هذه. ولا حصل لهم الشرف هاد الشركه قبلوني وشافوا فيا وخدموني، اذا انت ما ساوي حتى شي حاجه، اذا ما منفورمي ما والو. بالعكس انت غادي واحد الانسان دونك يعيطوا لك عندك واحد السيفي اللي هو انتريسون، عندك واحد لا فورماسيون، عندك واحد لو باكاج، عندك واحد الاكسبيريونس اللي هي علاش على هذاك الاساس اتصلوا بك واهتموا بالسيفي ديالك، او فضلوا انك تجي باش يعرفوك اكثر، ويا لا يقليهم يا ما لا يقليهمش وصافي وتشرفنا بمعرفتك. فهاد الانسان هذا كيحاول هذا التكنيسيان دو سيليكسيون او لا شارجي دو لا سيليكسيون كيبدا يسول هادي، كيسولك هاد الاسئله وانت طبعا خصك تسول، انت خدام تما غتخدم تما، يعني ضروري تكون عندك واحد الاسئله ديالك. السيفي هو كيتبازو عليه هو الاول، هذه قلنا الدرجه الثانيه ديال ان انتروتيان طرافاي كيفاش كيدوز. يقدر يسولك في اللغات، يهضر معاك بلغه ويدوز لك لغه اخرى يشوف كيفاش لو ريفلكس ديالك. الا شتي لونتروتيان كان قل من 5 دقائق عارف ان ما كنتيش يعني المنشود، وحتى الا شتي عاوتاني طول بزاف عارفه ان هذاك النادم يعني كيقلب، يعني شاف فيك انك فيك شي حاجه ولكن ما قدرتيش lui transmettre vraiment ta valeur. يعني il peut pas te racheter تاشتي هكذا من الاول، فعليها بدات يطول او لا واحد لا كيوريوزيتي كاينه بعض المرات، او لا فعلا كتلقى ملي كيكون حتى واحد النقص عندك الانسان بحال دابا شاف عندك شي ديبلوم اللي هو ما ولا شي حاجات اللي هو ما عندوش، فكيحاول يدي عندك اكبر كم من لانفورماسيون. لونتروتيان كيدوز فيه طرفين، فيه اللي كيسولك انت كتجاوب وفي نفس الوقت انت كتسول. يعني الحاجات اللي خصك ضروري تسول عليهم، اول حاجه النوع ديال المده ديال العمل، باش الا كانوا دوك الناس داك البوست عندهم غيدوزوا بك واحد سيغتين كومباني يا راس العام ملي كتكون من هاوت سيزون اولا واحد المده محدوده. الا كنتي انت في اول المشوار باقي السيفي ديالك خاوي، هذه مزيانه ليك انك تزيد في السيفي خبرات دي اكسبيريونس اللي من بعد غادي منهم كلهم مهارات اللي من بعد انت غتستغلهم باش يوصلوك الفرص شغل احسن. واحد الانسان اللي وصلوا واحد العدد وسنين ديال الخبره وشهادات ومعارف وبزاف الحاجات، واحد الباكاج اللي هو غني ودسم، يسول على المده اشنو هما لي طاش اللي كيطلبوا منه. طبعا ماشي يبقاو ينزل لهم انت كتسول هاد الناس هذا شنو كيتسناو منك، يعني شنو كيتسناو انت خص يكون فيك. طبعا الا عطاوك الفرصه يسول وانت اش كتسنى منهم، طبعا تما كتهضر حاجات اللي انت كتسناهم منهم، ان يكون عندهم داك لو سويفي ديال لو بيرسونيل، يكون عندهم فورماسيون كونتينيو، يكون عندهم بحال دابا اللي غنخدم سوايع زايدين واش غنتخلص فيهم او نقدر ناخذهم من بعد، لان ما كنمشيوش حنا الخدمه باش نبقاو تما في الدميه ديالنا. كلشي عنده واحد الوقت ديالو، عنده واحد الحدوديه ديالو. يعني كنمشي انا عندي هاد الخدمه وغنتخلص هاد الخدمه هادي، ما نوضوش نمسحوا الدجاج ونشوفوا الشركه، هادي ما كايناش. ما غاديش نولي انا واش الشيفور ندي الدراري للمدرسه ونجيبهم، ولا لا الباترون ما عنده حد يجيب لي الدراري في السبت والحد. السبت والحد ما كان الا عندي كانوا النهوره ديال الراحه ديالي كنديسكونيكتا وكنطفي التليفون وكنرتاح، لانه بالحاجه اللي كيتهضروا الحاجات اللي ما كيتناقشوش ديك الساعات كتخليهم حتى الاخر. بحال دابا الا كانوا هما دايرين عاطينك شحال غتخلص ما تسولش الا كتسمع انك ما شفتيش لوفر انت جاي وصافي. وما كتسولش على العطله، يعني امتى غتكون عندي اول عطله، ولا كتخليها مع المده. ومن بعد الا شتي ان فعلا كان داكشي انتريسون بالنسبه ليك كتقدر تسول شحال عدد ايام العطل اللي انا مصرح عندي فيها، وكتشوف واش هما عندهم واحد الاتفاقيه. حيت كاين شركات قانون الشغل في العالم كامل كيسري على الكبير وعلى الصغير، كل دوله عندها قانون الشغل ديالها اللي هي مصوبه، وداخل داك قانون الشغل كيكون واحد البنود على حسب اش من سيكتور، على حسب اش من فئه عمريه، على حسب اش من نوع الخدمات اللي كتعطي ديك الشركه.
بحال دابا واحد اللي خدام في سميتو في ان اوبيتال، هذاك ما يقدرش يقول لك انا كنخدم من 8 الصباح ل 5 العشيه والسبت والحد يجلس السبت، يجلس الاربع، يخدم في الصباح، يخدم في العشيه، يخدم في الشيفت ديال نص النهار. بنفس الشيء اللي خدام في مطار، كاين بزاف اللي خدام بحال دابا شي وزين ديال شي حاجه بحال دابا هادو دوك المحطات الحراريه اللي توليد الطاقه، هذوك ما كيسدوش. يعني كاين الشيفت ديال الليل وديال النهار وديال نص النهار. يعني المده ديال السوايع ديال الخدمه مهم الواحد يعرف شحال السوايع ديال الخدمه. لان شي واحد اللي غيجيبك من 6 الصباح وما يطلقك حتى 12 الليل راه ويخدمك السبت والحد، راه ماشي هذا هو المبتغى. واحد ملي كيبغي يخدم كيخدم كارنتو، كيخدم بواحد الوقت اللي هو فيه قسط كيعطيه العمل، وواحد القسط اخر لراسو اللي غيزيد في الدراسه، ولا غيتعلم شي لغه، ولا غادي يمارس شي رياضه، ولا غادي يجلس مع العائله ديالو، ولا غيجلس يرتاح مع راسو، ولا يقرا كتاب. كاين بزاف د الحاجات. كيبقى اخر ما غنات ام كلثوم في عالم لي زونطري دو طرافاي، وهما اللي دابا اللي ولاو دارجين بواحد الطريقه اللي هي كبيره. وبزاف ملي كيكونوا كيقلبوا على واحد البيرفيل اللي هو سبيسيال، اللي غادي يكون ديريكتور ديال ما عرفتش شارجي ما عرف شنو، ديريكتور ادجوان، وكتكون شي حاجه اللي سبيسيفيك. هادو كيدوزوا بواحد لا سيليكسيون في لا بريس سيليكسيون، كيجيبوا واحد البروفيل ديالهم، كيسولوا عليهم في الخدامين اللي كانوا قبل. سورتو كون ما طلعت لا ريسبونسابيلتي، ولا ما طلعت القيمه ديال المردوديه ديالك والانتاجيه ديالك في واحد البوست دو طرافاي، كيكون لونتروتيان كيختلف. لان غنديروا اونتروتيان غتجيب واحد الانسان غيكون كمساعد، هما كاملين كنخدموا حنايا كنساعدوا بعضياتنا في الخدمه، ولكن واحد الانسان غادي يدير واحد الحاجه، واحد لاطاج سبيسيفيك، غادي يهز لورديناتور من هنايا يديه لتم كل نهار من 6 ل 6 وربع. هذا اونتروتيان ديالو بوحدو، واحد العمل اللي ما كيطلبش بزاف ديال التكوين. ولكن الا غتجيب واحد الانسان اللي غتعطيه واحد البيسي بحال دابا في البورصه اللي بجره ديال تغيير رقم يقدر يهبط الشركه ولا يطلع ولا يبيع شي اسهم، المهم على حساب لو بوست دو ريسبونسابيلتي اللي بغينا هذا لو تيب دو ريسبونسابيلتي اللي بغينا هذا الشخص هذا. وعجبتني هو انه كتقدر تعرض لشي بلاصه اللي هي ماشي الشركه اللي انت غادي تخدم فيها، فكتكون شي اوتيل فخم، اولا شي مقهى فخم، ولا شي مطعم فخم. تما كيقدر داك الشخص اللي غادي يخدمك معاه كيعرضك تما. اشنو كيدير هو قبل ما كيعرضك كيمشي تما، لان كيكون بحال دابا شاف البروفيل ديالك، شاف انك قاري في جامعات ما عرفت شكون، والماستر من جامعات من هذوكاش، وفيه يعني تبارك الله كتلقاي لا كارير ديال قاري 40 عام وباقي كيتفورما وجوائز ما عرفتاش وسميتو الجائزه الوطنيه في ما عرفتاش. المهم عندك بزاف ديال الانجازات باش كتلقى بحال هذا النوع ديال لي زونتروتيان هادو. فاش كيدير كيديك تما وكيوصي انك ابار انه كيقلب على لي كاليتي، كيشوف لي كاليتي بروفيسيونيل، كيشوف لي كاليتي هيومين، يقدر يمشي ويتفاهم مع سميتو مع هذا النادي. الله يخليك هذا السيد اللي غادي يجي دابا اللي طلب لك جيب لي العكس ديالو، طلب لك قهوه بلا حليب جيبها بلا حليب، طلب لك حاجه بلا ملحه جيب فيها الملحه، اي حاجه. ولا كيعرضوك يا فطور يا غدا يا عشاء، وهذه فهمتي ولات دارجه بواحد الشكل كبير. واللي عاودوها لهم هذوك بزاف المغاربه اللي جاوا لاوروبا وما شاء الله كانوا نابغه وما كانوش عارفين هذه المساله هذه، وقعت لهم. يعني ما كاينش فاسو ان المدير فلاني بي دي جي ديال هذا الجروب ولا هذا الهولدين اللي شوف معيط ليه كلشي راه فلان اللي غتخدم معاه بغى يشوفك، ولكن غيطلقك في بلاصه فلانيه. تما كيشوفوا لي كاركتيرستيك ديالك. انا غنشرحها لكم باش تفهموها، وكنتمنى اني نقدر نوصلها لكم. دونك كتوصل انت لديك البلاصه اللي داروا معك، الا دخلتي بداك المبدا ديال باش عاوتاني علاش كيديتيكتي واش انت واحد الانسان اللي كتلاحظ واحد الانسان اللي غتدخل تما غيجيب لك الله غتبهر وتولي جالس ما منتبهش على جاي صحابك واش جاي، صافي راه جابوك هادشي. اذا صافي البوست عندك غارونتي، وهي لا هي سي توت اون استراتيجي باش تشوف واش انت واحد الانسان نرجسي اللي غتدخل بلاصه راسك. انا هذا اللوكس هذا موالفو الله يود، عائلتي كلهم عندهم اوتيلات هيلتون الخ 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 الخ. فيشوفوا واش عندك اضطراب نرجسي، واش انت واحد الانسان اللي ملي كتخرج من الجو ديالك كترتبك. يشوفوا واش عندك طريقه بحال دابا غتكون نتايا ان كوميرسيال ديال لوي فيتون ولا شي شركه للسخط الموبيل ولا مايكروسوفت ولا ابل، اللي انت اللي كتبروموسيوني في العالم، ولا عندك شي بوست دو غروند ريسبونسابيلتي. يعني واش موالف، واش فعلا كتقدر تجيري هاد لي سونتيمون هادو وتدخل شي بلاصه دو غران لوكس وتي تو كونترول وبخير واليج وقادر تهضر بلا ما كتنبهر ما والو. الانسان عندك واحد الطاقه ديال التركيز اللي هي
تركيز 1000% قوي. داكشي اللي جاي وخرج بحالك. جا بحال دابا سميتو النادي، طلبت ليه انت قهوه وجاب لك قهوه بالحليب، كيشوف ردة الفعل ديالك، واش غتنفعل، واش غتشربها ودير بحال ما كاين والو واش غتجو فيغ لا رومارك، واش غتشد داك السيد بكل لباق الله يخليك انا راه ما طلبتلكش انا قهوه بالحليب، ما طلبت لك انا قهوه كحله ولا نص نص ولا اي حاجه، ولا انا الحليب اللي طلبت لك الحليب ديال الصوجه انا ما كنشربش، عندي الحساسيه ديال اللاكتوز، ولا اي حاجه مثلا، او انا ما كنشربها بلا سكر. مهمه القضيه ديال السكر ان كاينين دي بوست اللي كيبغيو داك الانسان يكون دقيق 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 كيلاحظوا. وهذه بنت وهي كتسمعني وطلبت مني اني نقولها، ولكن غادي تسمع الفيديو ديالي، صديقتي وكتتابعني وكنتابعها وما شاء الله عليها. انا فعلا طلب ليها المدير البلاصه هذه غادي عندهم واحد الفطور، لا غادي يكون الفطور بحال ستيل ديال انجلش بريكفاست، فيه البيض، ولكن هي اللي انا ما نقدرش ناكل سميتو هذا لي سوسيس لان يقدر يكون فيهم الحلوف، انا ما كناكلش الحلوف. لا واخا ملي جا البيض هي بقات كدير فيه الملحه، شوا لا ما دقتيش كاع اصلا، قالت لي طبعا ما يديروش فيه الملحه، لا وباش عرفتي ما فيهش الملحه. فكانت من بين الحاجات اللي فعلا اللي ما عطاوهاش البوست على هذه المساله هذه. لا شوف باش تخدم معنا خصك واحد الانسان اللي كيرد البال لي ديتاي كاملين كاملين كاملين، يعني يكون قبطات هي وداقت ما فيش الملحه، او مثلا لما ذاقوا مزيان بلا ملحه هذاك وبدا كيشرح لها، وبما انه عارفها انها ما كانتش عارفه نبهها لهذه المساله هذه. لا فهمتي راه دابا راه ما بقاش ديك قضيه الاجي عندنا الشركه ولات كنجيبو لشي بلاصه اللي هي خارج، وما نسولكش لا عاودي ليا من 1986 ياك 86 فاش تولتي الى ما نقولوش السنه لا لهذا الوقت هذا شنو درتي. بالعكس كيبدا يهضر معاك على اشنو الميولات ديالك، اهم حاجه اللي خلاتك تكوني تختار بحال دابا هاد لاكارير هادي، كيعطيك داك المومون ديالك اللي كتحس براسك انك اليز، وداك المومون ما كيتعداش 30 ديال السكوند، يعني خصك تكون فيه بخف جاي بريباري لونتروتيان. واحد الحاجه اللي كتبريبارا مزيان، ماشي كيعيط لنا خدمه كنشدو له شعرنا شفنجه ونصوتو شي طراقه نجروها وشي جلابه نهزوها من تحت الكتف ونخرجوا يدينا من الجيب ونمشيو ولا ديك الجلابه وبيجامه من التحت ونضرب فوق الشعر وصافي انا خارجه مزيانه، وليكرون سولير عندك تحرقني الشمس. راه ما كيمشيوش ان اونتروتيان هكذا، ان اونتروتيان كتمشي ليه مقاد. ردوا بالكم من لي زونتروتيان لانهم اللي دابا هاد لا جينيراسيون هذه كامله مكونه على برا وكامله عندها هاد المعلومات هذه، وهذا الشيء ما شاء الله غادي وكيتزاد غادي وكيتطور. لا مابقاوش الشركات الكبيره ما بقاوش كيعتمدوا 100% على اشنو قاري، كيعتمد الاكسبيريونس ديالك وانت كيدير كون بيرسون. راه بانت واحد الحاجه سميتها نورو، هاد النورو جايه من نورون علم النفس، نورو ماركتينغ، نورو فونت، كل شيء رجع عنده صله بعلم النفس. كيفاش شخصيتك، كيفاش انت كتقبل وكتقبل الحاجه وكتعامل معها وشنو كتعكس. راه ما بقاوش كيشوفوا صافي غتجيب لنا دكتوره ما عارفاش وماستر ما نعرفاش وبي اش دي ما نعرفاش. راه اغلبيه الشركات ما كيشوفوش هاد المسائل هذه. وخير دليل ان اللي عندهم لي تري غروند فورتون في العالم تجرى عليهم من جامعات وموراها رجعوا باش يقراو باش يكون عندهم حتى هما واحد دبلوم يفتخروا به ويكون عندهم، ولكن المهارات اللي كانوا عندهم يعني خصك تركز بزاف على مهاراتك، على قدراتك، على التوازن الداخلي ديالك، تكون واحد الانسان ستابل، واحد الانسان مثقف. راه كتسول في اونتروتيان الهوايات ديالك ماشي الهوايات اللي كيعجبوك، ما تقوليش انا سكينوتيك والغولف والسكي في جبال الألب، الله يهديكم. راه هادو من الحاجات اللي راه ما يمكنش، يعني ما انت هاد الهوايه ما كتمارسهاش. اخي كتاب قريتي راه فعلا غادي يسولك عليه وعلى سميتو، وفي الغالب تقدر تنظرك تلقى ان حتى هو قاري ويقدر يلتف لا غومارك على شي حاجه اللي ما كنتيش عارفها. راه هي واحد النقطه سلبيه، حيت بعض المرات كتهضر على شي كتاب منها كيعرفك واش انت كتقرا في الدين، كتقرا في التشدد، كتقرا في السياسه، وكيبدا يسولك. لي زونتروتيان راه ماشي كتمشي انت باش كتحط اوراق كامله، ولكن كتمشي كتبحث عن عمل بذكاء وعندك واحد التكوين كيأهلك تحمل جميع اش كيعيطوا جميع المسؤوليات اللي بغاتك العمل منك. فاصك تمشي مبريباري قبل ما كتمشي، كتنوض الصباح كتلبس مزيان، غادي لابس المظهر ديالك انيق، المظهر ديالك مقبول محترم، يوحي بالاحترام وبالهبه وبالنظام، ما غاديش بالظفار كبار ولا مصبوغين.
ما تقبطش بحال دابا البنات شي كوليه ديال الذهب ديال 10 في بين لونتروتيان راه ماشي هكذاك، ولا شي لباس ماشي مفضوح. بالعكس العمل كيبغيك تمشي، هو خصو يهتم باشنو غترونسميتي من افكارك ومن تكوينك، ماشي شكلك. راه بزاف الخدامين ما كيديوش على الشكل، خص انت اشنو غتحط داك البوست، اشنو سكو تو فا بورتي، اشنو غتنمي، شنو غتجلب لهاد الشركه هادي لهاد البوست هذا، شنو هو الربح اللي غنحققو من مور ما غنجيبوك، ماشي غنتمنظروا فيك. النظافه ضروريه ومهمه. واحد الحاجه اللي مهمه مهمه مهمه، والباس محترم ما فيهش الالوان. ما تمشيش الانتروتيان وغادي بصاك ديال شانيل ولا شي جبر ديال اللي يساوي ما عرفت شحال مليون، ما عندكش علاش، ولا جايب لا فواتور ولا ما فيهاش يعني، ما غاديش انت ماشي شو، ماشي غادي ماشي عارضين عليك، غادي غتقلب على خدمه ودوز ان انتروتيان وسيليكسيون ابري سيليكسيون ودات وبزاف ديال سميتو بروباس عاد باش كتبدا، وزاد لي زيكزامان عاد باش كتبدا. فخصك تمشي بروفيسيونيل، تكون واحد الانسان عملي ومركز، عارف البوست شنو هو، عارفه شنو قاري، داكشي اللي قاري كيأهلك، ماشي غادي على الله. يعني الشركه اللي عيطات لك او موان كتسولوا ملي كيدير معاك الله يخليك واش عندكم ان سيت ويب بغيت ناخذ دي زانفورماسيون نعرف السيكتور داكتيفيتي ديالكم، مهمه بزاف ملي كتجي انت عارف الشركه، واش الشركه ديال كيشتغلوا في السياحه، واش في وكالات اصفار، واش الاقتصاد، واش في المباني، وبزاف الحاجات. كاين بزاف ديال لي سيكتور، فالواحد يمشي مبريباري وموجد وعارف هاد الشركه هذه ملتي ناسيونال ولا شركه محليه او شركه عائليه او شركه ديال صغيره اس ا ار ال اس ا، هاد لانفورماسيون كامله. المهم لو سيكتور داكتيفيتي ديالها هاد الشركه هذه اشنو كدير، فاش خدامين، اشنو كيديروا، كيزرعوا مطيشه، كيصدروا التوت، كيبيعوا المبيدات الحيويه، بزاف الحاجات. يعني خصك تعرف لو سيكتور ديالها واش فارماسيان، واش لو سيكتور داكتيفيتي ديالها مهم بزاف. وكاين دابا لينكدين، كاين هذيك هو ايزهو، كاينه بزاف ديال اللغات اللي هي كتعاونك تدخل تشوف تشوف شكون هو البي دي جي، تشوف شكون هو سميتو المدير ديال الريسورس هيومان. لينكدين ديال هادشي انك وضروري كاين شركات كيطلبوه منك في اوروبا بعدا اوبليغاتوار يكون عندك واحد الحاجه في لي زونتروتيان. بعض المرات كتسني شي وراق، انا في المغرب ما عرفتش، انا بيني وبين المغرب ما كانش هادشي، دابا اللي دخل ولا ديك انك كتسني ان عندهم الحق يدخلوا يشوفوا بحال دابا ولا كتاكسبتيهم بعدا في فيسبوك، كيصيفطوا لك واحد لو لينك كتاكسبتيهم. واش كيديروا؟ كيبداو يدخلوا يشوفوا لي بوبليكاسيون ديالك، دوك لي بوبليكاسيون ديالك كيبداو يشوفوا نهار 26 مارس مع 2:05 نهار 26 مارس مع 10 الصباح. 26 مارس كان الاثنين 10 الصباح، خصك تكون انت خدام تداخل الفيسبوك كتبوستي ولا كتكومونتي ولا حط تصويره ديال نهار الحد فين كنتي في ديك الساعه هذيك. ردوا البال من هذه المساله هذه. لينكدين تصويره ماشي تصويره ديال عرس ولا تصويره في عماريه ولا تصويره بملابس السباحه في شي بحر، هذيك واحد الحاجه اللي هي بروفيسيونيل بحال لو سي في، كتعكس انت شكون، تربيتك، اخلاقك هما الاولين، اشنو كتبعث في النفس ديال داك الانسان اللي غتشوف ديك التصويره هذيك. فالله يخليكم هذه المسائل ردوا لها البال، ضروريه وضروريه بزاف. داكشي اللي كو ترونسمي هو لي جون فون ريسيفوار، هي ديك ليدي اللي غادي الفكره اللي غيكون لك اول ما شافك. يكون عندك فيه دي كونتاكت راه معمول لهادشي، هو واحد الاليه اللي كتسهل لك الخدمه، تواصل مع الناس. في العالم الافتراضي كتلقى عندك ديك الجرأه اكثر تانفيتي هذا وتقسي هذا شريك كيهمك لو سيكتور ديالها، ما فيها مشكل تقلب على سميتو على ان بي دي جي. بي دي جي في ديك الدوله ديالك ولا مدير ديال شي ديبارتمون في الدوله ديالك ما داهاش فيك، الا كانت ملتي ناسيونال يقدر واحد من الشينوا يقبلك ويعطيك انفورماسيون حاجه بحال هكذا. يكون عندك دائما تمشي بالانفورماسيون الحاجه اللي مهمه وبزاف. الناس اللي كتمشي لونتروتيان بلا ما كيدي معها ان سي في امبريمي اون بابي، الله يخليكم اللي غادي يمشي اونتروتيان دائما يكون عنده واحد الملف زوين انيق فيه اشنو خصو يكون عندك. يكون عندك ستيلو، يكون عندك اجنده ولا دفتر بلوك نوت فين كتقيد. راه مهمه هاد المسائل هادي داخل الاونتروتيان، راه ماشي شي قصاره، راه جاي ديك اللحظه هذيك
شوف هما الله عطى الفرص لكل واحد ورزق حد ما كيديه واحد اخر. غير شنو بعض المرات كتبقى الحاجه جات بين يدك ضاعت، عاوتاني تسنى على ما عاود تكون وتجيك واحده اخرى اللي هي كتشبه لا او لا. دائما كاين الفرص، ولكن الواحد ما يبقاش يتعب وراهم. من الاحسن تبدا بوحدها وتستغلها وكدوز وكتبدا طالع كتولي ناقص الجهد ومدخر الوقت وغادي اكثر صلابه، وغادي ما كاينش تشويش في الطريق اللي انت راسم، غادي في نفس الخطه في لا ميم لين، غادي مزيان. فهذه مهمه ومهمه ومهمه بزاف. كننصح بها اللي غادي الان لونتروتيان الله يخليكم يدي معاه ضروري ضروري ومؤكد ان بلوك بور نوتي، ان ستيلو كيكتب، و ان سي في مهم يكون عندك ان سي في امبريمي، وعاد لي ديبلوم ديالك ولي زاتيستاسيون دو ترافاي، كاع الحاجات ولا شي لا تاخذ ريكومونداسيون من عند شي مدير ولا شي حاجه ولا شي ستاج ولا والحاجات اللي شنو درتي. بحال دابا كاين جائزه ديال الرسم، انا عندي كنمارس الهوايه ديال الكاراتيه ووصلت لمعرض اشمندان، هاد الحاجات بحال هكذا ولا كتونغيشي لونتروتيان. ما بقاش ديك ديال سميتك في مزيود اشنو قريتي، ايوا الخدمه الاولى ايوا واش درتي فيها هكاك وعلاش جراو عليك. وثاني حاجه عمرك كتصدر خايب على الخدمه اللي كانت قبل، واخا يكون اللي بغا يكون. قضيه ديال جراو عليا دابت معاهم ضربت المدير، ما هاد الهضره هذه ما كتقالش اصلا في ان اونتروتيان، كتمشي بروفيسيونيل. دوك الناس وصلنا فعلا كان هذا واحد الوقت حسيت براسي لاني ديك النوع ديال الخدمه كيليميتيني، ما عندي انا بزاف كنشوف عندي بزاف ديال القدرات وبغيت ننميها في عمل اكثر اللي يكون عندي ريسبونسابيلتي اكثر. حاجات بحال هكذا الا ما هضرتش على راسك مزيان راه حتى واحد ما تسناش انه غادي يقرا وغادي يفهم، غادي يقرا يشوف سيفي زوين عليها عيط لك، ولكن خصو يشوفك انت كيفاش كتهضر على راسك، انت كيفاش غتبيع راسك هذيك اللحظه هذيك، كيفاش غتقنعو، كيفاش غتوصل له الفكره اللي بغيتي انت على راسك، بحال اللي هو غيقبض من عندك شنو انت غترونسميتي له. كاين واحد الانسان كيترعد، واحد الانسان دابا ساعات التليفون كيتطفى الله يخليهم، كتدخل اونتروتيان كتطفي التليفون ولا كتسكتو ما كتخليه لا يفيبري لا والو. داك الوقت كديديكيه لونتروتيان ديالك 100% قلبا وقالبا وكترتاح. ولا بحال دابا طلب منك واش بغيتي تشرب شي حاجه كاس الماء الى كاع ماشي كوكولا ولا سني باناشي ولا هادشي كامل شفتو، فمن الاحسن ما يكونش. ما تمشيش معطل نهار لونتروتيان، هو النهار اللي ما خصكش تمشي معطل، ما عندكش الحق كتمشي في الوقت وقبل الوقت. وتديك انك تجي لا انا جيت فعلا لان بغيت، انا واحد الانسان كيعجبني نجي في الوقت ومهمه وكتحسب لك، ولكن ماشي تجي داك النهار عمرك ما الا خدمتي. دائما الخدمه ديالك واحد الحاجه اللي كديرها انت مقدسه عندك، كتحترم لها الوقت ديالها باش حتى هي كتحترمك. حتى الا ما تحطيش في داكشي ما تقدرتيش في داك العمل كتاخذ هاد العاده هادي وفي عمل، وتا واحد النهار غتلقى واحد العمل اللي فيه فعلا هاد الناس انت كتقلب عليهم، الناس اللي كيحترموا كيقدروا كيوقفوا مع الخدام، ما عندهمش انه هو كيعطي وهما كيعطيو، وداكشي تبقى بين واحد لا كوبيراسيون. رب العمل كيعطيك وانت كتاخذ وانت كتعطيه وهو كياخذ، وراك ماشي دير فيك خير، راك كتبيع وقتك والخبره ديالك والقيم اللي عندك والمفاهيم اللي عندك والتجارب بواحد الثمن. باقي الحديث طويل طويل طويل، ولكن هادشي اللي حاولت انا نلخص بزاف. نتمنى هاد الافكار، نتمنى هاد المفاهيم كامله تنفعكم، الله يوفقكم. وللحديث باقي لنا هذا الموضوع هذا كبير ومتشعب، نتمنى اني نكون قدرت نحيط باكبر كم باش الناس يكون عندهم فكره كيفاش كندوزو ان اونتروتيان دومبوش. بالنسبه للناس اللي عمرهم ما دوزوه راه ماشي بلاصه اللي كيمشي الواحد يصافيو هكذاك، كتمشي وكتدي معلومه كتعرف، ومن تما بعد المرات كتسول بحال دابا الا دوك الناس ما جاوبوكش او بحال دابا ديك الساعه ترفضوك كتسول علاش ترفضت. داك الانسان كيقدر يشرح لك، وما كطيح شي انسان اللي فعلا اللي هو خلوق وفعلا بروفيسيونيل يقول لك شوف دابا نتايا مزيان وكل شيء، ولكن بالنسبه للاعمال الاخرى رد البال من هذه المساله وهذه المساله وهذه المساله وهذه المساله. الله يوفقكم جميعا والله يسهل عليكم، ايامكم كلها خير وسعاده ونعيم، وان شاء الله نتلاقاو في درس مقبل باذن الله. ايامكم سعيده، السلام عليكم.